بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وبعد، في عجالة كده وأنا بدرس علوم سياسية نظرا لأني امتحاني بعد ساعتين دعواتكم. فكرة بس كده حبيت أتعرض لها كده من باب وأذكر، وهي إن الغرب وأمريكا والجماعة دول واخدين مبادئ من الإسلام وبيطبقوها على نفسهم وإحنا غايبين عنها. وأنا براجع كده وأنا بدرس لقيت مثلا مبدأ زي مبدأ القوة ومبدأ التوازن، وإن كل واحد بيحاول يقوي نفسه في الحرب الباردة والحرب السخنة، سواء كان ما بين الاتحاد السوفيتي زمان وأمريكا زي ما أنتم عارفين وكده. تبين ذلك في موضوع إن ده بيبني شوية في القنابل النووية، ده بيطور من ناحية وده بيطور من ناحية، وكل واحد في ليه فترة من الزمن بيكون أقوى من الثاني وكده. فده بيبين لك ان هم بيتسابقوا على مبدا واعدوا لهم ما استطعتم من قوه ومن رباط الخيل، وده مبدا اسلامي يعني عظيم. كذلك وانا بدرس كمان يعني تتلقى ان في اتحادات اتعملت وحتى الان بنشوفوها، سواء كان الاتحاد السوفيتي زمان او سواء كان الاتحاد الاوروبي. وده كمان يعني القران الكريم بيقول لك يعني وتعاونوا على البر والتقوى، ودايما يدينا مفاهيم الاتحاد، وان نكون يعني قوه واحده وان هم اللي فرجونا. فيعني الفكره اللي انا عاوز اوصلها لك ان هم يعني الجماعه دول زي ما قال الامام محمد عبده زمان، ان هم يعني لما راح اوروبا قال لك وجدت مسلمين بلا اسلام، وهنا لما رجع مصر وجد اسلام بلا مسلمين. يعني وجد مفاهيم هناك بيطبقوها وهي مش عندنا للاسف. يعني باختصار شديد اللي هم المفاهيم اللي هم وصلوا لها دي وصلوا لها مش عن طريق القران الكريم، لان هم ممكن ما يكونوش بيفتحوا القران الكريم وكده، ممكن يكون وصلوا لهم بعقلها بعقولهم وكده. بدليل ان هم لو كانوا بيقراوا القران الكريم في كل حاجه فيه كانوا هيبعدوا عن الجنس اللقب التركي اللي هو لو مؤاخذة العلاقات ما بين نفس الجنس، أو كانوا هيبعدوا مثلا عن أولاد الحرام وهيبعدوا عن الزنا وهيبعدوا عن الحاجات دي وهيبعدوا عن السرقة. يعني ده دليل إن هم ما بياخدوش كل حاجة، يعني إن هم مش واخدين من القرآن الكريم. فما بالك أنت يا مسلم؟ الرسالة اللي أنا عاوز أوصلها لك إن إحنا لو التزمنا بالقرآن الكريم ده كله هناخد المفاهيم بتاعتهم هم، ركز معي، هناخد المفاهيم بتاعتهم هم اللي توصلوا ليها عن طريق عقولهم وتجاربهم في الحياة، مثل القوة ومثل الاتحاد وكده، بالاضافه الى ان احنا هنبعد عن المفاهيم الثانيه التعبانه بتاعتهم دي اللي جابت لهم مشاكل، وانتم عارفين المشاكل بتاعت ان عدد السكان بتاعتهم قليلين وبيجيبوا حتى لاجئين ومش عاوزين اللاجئين يمشوا من عندهم وي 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 وايه. مش كده وبس، ده احنا كمان هناخد كل المفاهيم الصحيحه اللي موجوده في القران الكريم واللي هم لسه ما وصلولهاش، وهنبعد عن ايه؟ عن المفاهيم التعبانه بتاعتهم. يعني هناخد الكويس وهنبعد عن الوحش لو احنا التزمنا بمفاهيم الاسلام ومفاهيم القران الكريم. فده كنز بين ايدينا، وهم عشان كده بيبعدونا عنه، تمام، بيبعدونا عنه لان في قوتني. يعني باختصار شديد خالص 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 خالص، آه الغرب وصل لمفاهيم تمام صحيحه وقايل عنها القران الكريم، بس وصل ليه بتجاربه في الحياه وكده، زي نظام الاعجاز العلمي اللي انا بشارككم معانيه. بيبقى العلم توصل فيه امبارح وولد وهو بيتكلم عنه 1500 سنه، كذلك نفس المفاهيم دي مفاهيم تانية بعيد عن العلم، بعيد عن الطب، مفاهيم تربويه، مفاهيم اجتماعيه، مفاهيم القوه مثلا، الاقتصاديه مثلا زي البعد عن الربا وكده وكده وكده. المفاهيم دي كلها حضرتك بنتكلم عنها القرآن الكريم، هم بيكتشفوها دلوقتي. احنا لو تمسكنا بالحاجات دي كلها ورجعنا لأصلنا، وده كان سبب قوتنا زمان. السلام عليكم ودعواتكم بالامتحان، إني عند على خير. يعني معكم دكتور عبد الرحمن.